تشتاكي ظلم الزمن وارهابه، عاد الليالي بات زف البشرى، عاد الليالي بات زف البشرى. لا تشتاكي للصحبة الكذابة ولا تساير خاينين المسرى، ولا تساير خاينين المسرى. حي الصديق اللي يصون اصحابه ذي عن مواثق الشرف يتحرى، والله يصيب الشركة الغلابة ذي ذوقاتنا حلوها والمرة، ذي ذوقاتنا حلوها والمرة. قوم الفسايل طبعها متشابه وتوجد انفسهم ذميمة صغرى، واهل الجمايل الوفا كسابه ويثبتوا وقت السنين الغبرة. ما ينفع الرجال طول شنابه اذا الطمع داخل دماه استشرى، اذا الطمع داخل دماه استشرى. والجيدة لو جارت عليها تعابه، محالة عن درب الكرم يتبرى، محالة عن درب الكرم يتبرى. ومن يطلز برد جلبابه مع مرور الوقت بيتعرى، واللي يفرط فخوته واقرابه لابد يتجرع هزايم نكرة، لابد يتجرع هزايم نكرة. والطير لا حل خلاف اسرابه يصبح فريسه للطيور الشقرة، ومن تربى في شعب الغابة ما بتأثر فيه شمس الصحراء. واحنا لها يشله المرتبة قوم المراجل داعسين الغدرة، عدونا ينكس على أعقابه ونقام قدامه جهنم حمراء. وابطلنا وقت الوغى